حضرتك مراجع؟ مراجع نعم. اليوم جيت؟ البارحة واليوم قاعد اراجع، يعني كل ما نراجع للدائره يقولون موظفين معطلين. من اللي معطلهم؟ المدير، المدير يقول لهم يابا لا تداومون. زين احنا شنو ذنبنا؟ من البارحة واليوم قاعد نراجع، ماكو موظفين، ماكو، المدير مبلغهم يقول لهم لا تداومون. ناشد السيد المحافظ بانه يتدخل على السريع، وليش من البارحة واليوم دائرة؟ ايش كبرها؟ ايش عرضها؟ ماكو دوام، موظفين ولا موظف.